चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा दें। شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر وجود بني الإسلام على خمسة أركان في دين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين وأكلم ربي خمسا وأطهر بدني بالصلاة بوضوعي بخشوعي نوما أنقى بني الإسلام على خمسة أركان في دين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا وأنمي مالي بزكاتي أطهره برضا الله للفقراء المساكين وفيهم حق لله بني الإسلام على خمسة أركان في دين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين نفسي بالصوم أمرضها وبحب الله أصبرها أتذكر إخواني الجوعى وبجنة ربي أذكرها بني الإسلام على خمسة أركان في دين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا حج وقوف وطواف حشر الأصغر في الدنيا لغني وفقير لا فرق يكون أمامه بني الإسلام على خمسة أركان في دين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا Mm-hmm.